عبيد الحسن ما عنده ملائكة السما يعزبون، لأن لولا العبيد ترد بليلة اسود ترى يهجون. الله الله. تاه حسابها اليازات من خيط الفجر للمغرب يصبون. الله، عيد عيد، كرر عيد. عبيد الحسن ما عنده ملائكة السما يعزبون، الله. لأن لولا العبيد ترد بليلة اسود ترى يهجون. تاه حسابها اليازات من خيط الفجر للمغرب يصبون. هو انت على ضيوفك ما حد يقدر، هو انت على ضيوفك ما حد يقدر، هو انت على ضيوفك ما حد يقدر، لو من عندكم لو جبريل انت على ضيوفك ما حد يقدر. معروف اللي يريد ولية يريد الشيب تيباريه، بس الحسن مو للشيب راد وليد يكرم بيه. الله. معروف اللي يريد وليد يريد الشيب تيباريه، بس الحسن مو للشيب يريد وليد يكرم بيه. بس جسام عن الضيف ضمه ولطف ومخليه. الله الله. بس جسام عن الضيف ضمه ولطف ومخليه، ما حاضر خاف يسجلونه، ما حاضر خاف. الله. سيفه للصلف فصام مو بس الرقب حده. سيفه للصلف فصام مو بس الرقب حده. الكريم بهالوقت عندنا أكل زاد الحسن يده. الله. الكريم بهالوقت عندنا أكل زاد الحسن جده، يسولف حاجته المحتاج لكن هاي مو عده. يسولف حاجته المحتاج لكن هاي ما يسولف أبد. يسولف حاجته المحتاج لكن هاي مو عده، بس يجب لي يعزل مالاته، بس يجب لي يعزل. الله الله. سمعك للإمام القاسم السلام الله عليك. من اجى الإمام الحسين ردا الإمام الحسين، ايش قال للإمام القاسم؟ قال لطف مولاي موقف باكر يكتبون، ترضى على الحسن ما عز بيقولون. الله. الطف مولاي موقف باكر يكتبون، ترضى على الحسن ما عز بيقولون، هل ما خلفونا حتى بار الشيب هذا اليوم رادوا بي يتباهون. الله الله. هاو السيف اللي يقطع صلب الفارس، هاو السيف اللي يقطع صلب الفارس، عد ابن امك هذا وياه السيف اللي يقطع صلب الفارس. الله الله يسلمك.